الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد. الثامن من محظورات الإحرام الجماع، واستدللنا بالآية عليه وهو قوله فلا رفث، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وأنا أصلي ذكرني الشيطان، ترى الشيطان أحيانا مطلق يعطيك معلومة وأنت تصلي عشان يفسد صلاتك، فذكرني ففكرت في الآية فقلت فمن فرض فيهن الحج فلا، لو قال فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال سكت وقت الفرض فقط، بينما الآية تقصد الحج كله، عرفتوا؟ الأيام كلها. فلو قال فمن فرض فيهن الحج يعني وقت فرض الحج، وقت وانت تهل بالحج لا رفث ولا فسوق ولا جدال، أما بعد ذلك جائز. فناسب أن يقول بعدها في الحج. نعم. أيوة يا أحمد، برضه جاك الشيطان؟ طيب ودك تجي حولي؟ خل احنا أصحاب. تعظيم والحاج قصد الحج كأنه قد قصد في الدنيا قصدا الحج والقصد، كأنه يعني كان في هذا الوقت هو بس مشغول بالحج وقصد الأعمال النسائية. كأنك تقول أن الجدال أصلا جائز على طول، لكن هنا شدد في هذا الباب. لما كان الحج كان أشد منه. الجدال منهي عنه؟ أكثر منه؟ أنا ما أعرف، أنا أعرف أن الجدال جائز، ما أدري أنت إيش رأيك؟ الرسل كانوا يجادلون وما كانوا يجادلون؟ يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا. أيوة. طيب إيش تسوي بهذه الآية؟ يلا أنا أفكر كيف أخرج منك وأنت فكر كيف تخرج مني. يلا. يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا. ها؟ أن ترى أن المراه هو الجدال، لأن الآية تتكلم عن الجدل. ما أدري، أنت اللي جبتها ما أنا. لكن على كل حال الآية فيها جدال، وقد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. الجدال الأصل فيه الجواز، وخاصة في المسائل العلمية الجدل هذا شيء رائع جدا، وهذا ما قرره صاحب الكوكب المنير. يقول الجدل جائز، لكن تدريب الطلاب العلم على الجدل مستحب. ايش قال؟ ملاحة الرجال. احسنت. على كل حال يبقى كلامك منطقي جدا في قضية أن الشرع لما منعه من الجدال، هو ليش منع الشرع الحاج من الجدال؟ لماذا؟ عشان يشتغل بالعبادة، ما يقعد بس كل ما لقي له واحد قاعد يجادله ويثير الجدال ويشغل نفسه بأشياء ثانية. أشغله الذي أتى من أجله من بلاده العبادة. وسبحان الله يكثر الجدل الحج لاختلاف المذاهب الفقهية، وأيضا حتى في التجارة، في الأفكار، في الرؤى، كل شيء. طيب، ما حكم من جامع؟ طبعا أوردت مجموعة من الآثار سأقفزها، وخذوا لي المسائل للحاج. الجماع قبل الوقوف بعرفة. رجل يعني من نفس الميقات، لازم نفس الميقات. هذا الشيخ بن باز يقول لازم نفس الميقات. لا المقصود الميقات الذي سيمر عليه. طيب، ناتي إلى أحكام الجماع في الحج.
ونسلسلها بطريقة منطقية. المسألة الأولى: الجماع قبل الوقوف بعرفة. رجل حج مفردا، لبيك حجا وفي الميقات، وراح مكة، طاف القدوم وسعى سعي الحج، وبيجلس في الحرام لمدة 4-5 أيام، فجامع زوجته في هذه الفترة قبل أن يذهب إلى منى، قبل أن يذهب إلى عرفة. أهم شيء قبل أن يذهب إلى عرفة. ما حكم حجه؟ سجلوا: يفسد حجه. 2، أكملوا في واحد، كلها في واحد. يفسد حجه وعليه الإثم والمضي في هذا الحج الفاسد. إذن يفسد حجه خلاص فاسد انتهى، وعليه أن يكمله وهو فاسد مع الإثم والتوبة إلى الله. 2، عليه قضاء الحج من قابل. يعني السنة الجاية يزيد يرجع يحج ثاني مرة، ولذلك لازم يستصدر فتوى من لجنة هيئة رسمية علشان يسمحوا له بالإيش؟ بالحج من قابل. عليه قضاء الحج من قابل، يعني حج مرتين. 3، عليه الهدي وهو بدنه. 4، يحرمان من نفس الميقات. رحمك الله. يحرمان من نفس الميقات، ثم يفرق بين الزوجين إلى نهاية الحج، إلى نهاية إلى رمي الجمرة خلاص، أو إلى الطواف الإفاضة. ثم يفرق بين الزوجين إذا أحرما بحجة القضاء، لئلا يفسد حجة القضاء. لا، من الميقات خلاص، هي على طريق وهو طريق، هي مع محرمها وهو الوحدة في حجة القضاء. أما الحجة الأولى خلاص واضح الآن. إذن يفسد حجه وعليه الإثم والمضي فيه، يكمل الحجة الفاسدة. ثم السنة الجاية يأتي ببدل عنها، الحج من قابل، السنة اللي جاية اللي بعدها مباشرة. ثم عليهم الهدي وهو بدنه، ثم يحرمان من نفس الميقات ويفرق بين الزوجين حتى ينتهي، حتى لا يقع في نفس المفسدة. كل هذا وجوبا، كله وجوبا، كل هذا اللي قلته وجوبا. لذلك فكرة الحملات لما يخلون الرجال لوحدهم والنساء لوحدهم ممتازة، لكن تخيلوا يعطون كل رجل زوجته وأولاده خيمة، مشكلة. لكن لما يكون النساء لوحدهم والرجال لوحدهم أرحم، ما يجد فرصة. المسألة الثانية: الجماع بعد الوقوف بعرفة وقبل رمي الجمرة. يعني جامع زوجته في عرفة، قد يقول قائل منكم: وين عينها؟ هذا الشيخ المطلق يقول، قال وين لقيتها؟ أين وجدها؟ لكن وجدها، فجامع وهو في عرفة، أو جامع وهو في مزدلفة، أو في المنطقة بينهما وقبل رمي الجمرة، نفس الحكم السابق. انقلوه تحت أو حط علامة كذا، نفس الحكم. يفسد حجه، عليه المضي فيه، عليه قضاء الحج من قابل، عليه الهدي، عليه يحرمان من نفس الميقات ويفرق بينهما. المسألة الثالثة: الآن انتهينا إلى رمي الجمرة. طيب بعد رمي الجمرة وقبل طواف الإفاضة، يعني بعد التحلل الأول وقبل التحلل الثاني. رمى الجمرة خلاص يلبس ثيابه خلاص، هذا حجه باطل ولا صحيح؟ أو حلق، نعم، أو على مذهب من قال بالحلق. حجه صحيح عند الجميع، حجه صحيح وعليه بدنه، وقيل شاه، وهذا أقرب، الأقرب أنها شاه وليست بدنه. طيب جامع زوجته بعد طواف الإفاضة يجوز، لأنه تحلل التحلل الثاني. انتهينا. أيوه.
ها؟ أفسد الحج الثاني. الحج الفاسد لا يتم المحظوظ عليه فدية. أيوة، لأنه حج حقيقي. ولذلك فرق الحنابلة بين الباطل والفاسد. الباطل بالردة خلاص بطل، والفاسد بالجماع. أيوة يا سيد. طيب ناتي إلى المعتمر. الجماع إذا كان من المعتمر، يعني رجل أحرم وذهب وسكن في فندق في العزيزية أو بجانب الحرم، وقال بدل ما ننزل نطوف وكذا بيكون هناك نساء كثير وكذا، خلني أريح وبعدين أعتمر. فجامع زوجته قبل الطواف. خلاص تصدقون تطلع أحسن عمره لأنها فاسدة. يقول فسدت عمرته إجماعا. سجلوا. فسدت عمرته إجماعا، وعليه المضي في فاسدها والقضاء. يرجع مرة ثانية الميقات، يحرم وينزل ثاني مرة. وعليه الهدي، عليه الهدي وهو شاه أو بقرة أو بدنة، يعني هو مخير لازم يكملها، وبعدين خلص وتحلل وكل شيء يطلع مرة ثانية الميقات هو إياها ويحرمون يعودون. طيب بعد الطواف قبل السعي طاف في الصباح ثم رجع إلى غرفته فجامع زوجته، على أنه يحرم فين أو يسعى في العصر، فجامع زوجته، نفس الأحكام السابقة. طيب طاف وسعى وقال بحلق بعدين، راح لسكنه ثم وجد زوجته قد تحللت جامعها قبل الحلق، هذا عليه ايش؟ عليه دم. ولذلك عندنا مسألتان يا مشايخ. المسألة الأولى رجل مثلا طاف وسعى وقال بحلق في الغرفة اللي أنا ساكن فيها في الفندق، فذهب إلى الغرفة فنسي فاغتسل فلبس ثيابه، بعد ساعتين تذكر، ايش نقول له؟ ها؟ قد تطيب ترى ولبس ثيابه وغطى راسه، نقول على طول تحلل والبس ليش؟ الإحرام وحلق راسك. حلينا مشكلتها ولا ما حليناها؟ طيب لو كان قد جامع عليه دم، عليه دم. طيب هل يعذر الإنسان بجهله في الجماع سواء في الحج أو العمرة؟ فالفقهاء مختلفون، عامتهم أنه لا يعذر بالجهل، وبعضهم ذهب إلى عذره، وكأنه إلى عدم العذر أقرب. له أنت في حج، كيف تقول أني معذور وأني جاهل وأني هذا حج؟ أيوة. تاسعا المباشرة والإنزال. رجل داعب أو باشر أو أنزل أو أخذ بالعادة السرية اللي هي الاستمناء وهو محرم، فعليه الإثم ولا يفسد حجه. داعب أو استمنى يعني عمل عادة الاستمناء ونزل منه المني، فعليه إثم ولا يفسد حجه، لأنه ما يقاس على الجماع، الجماع شيء أكبر. وليس عليه فدية مطلقا لعدم الدليل، وليس عليه فدية مطلقا لعدم الدليل. انتهينا الآن من محظورات الإحرام. أحد له سؤال محظورات الإحرام؟ تفضل. ها؟ لا فيما يظهر لي لا. الآن بشرح الأنواع الثلاثة. نعم. ها؟ لا الفور يا شيخ، لأن الأصل في الأمر أنه يقتضي الفور. أيوة شيخ. ترفه. لا المظلة منفصلة عن الرأس تأخذ حكم ليش؟ الخيمة. أيوة شيخ. أجاز ايش؟
إيه لحديث ميمونة أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونة وهو محرم، حديث صحيح مسلم. الجمهور لا يجيزون لأنهم يرون أن ميمونة تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم وهو حلال ليس بمحرم، والذي قاله ميمونة نفسها. ها؟ أعد والله ما أدري ايش تقول. هم يقولون علة الترفه وهي علة مستنبطة. أيوة فيكون حرام وعليه نفس فدية حلق الرأس. أيوة لفظة المخيط لم ترد في القرآن والسنة، كلام الفقهاء استخرجوها من النظر في الأدلة. المخيط على الجسم إلا إيه، بس إن الأدلة ما تؤيد. أين الدليل الذي يؤيدها؟ هذا هو أنا قلت قبل شوي، قلت أين الدليل؟ تبغى تحجب تنور حج، ما تبغى تحجب كيفك يا أخي. تفضل. أنت عندك إيش المخيط؟ إيش تعريف المخيط؟ كل مخيط على الجسم، مخيط على عضو أو على البدن كما عرفت. هو لا شوف، أنا قست قياس شبه. ترى عندي على كلام قياس الشبه الذي ذكرته عليه إشكالات، منها لبس السوس مثلا تلحق بيش. لا يجوز للمرأة، لا يجوز للرجل، اتركوا المرأة، لا يجوز للرجل يلبس السوس بالإجماع. ليش؟ قياسا على ليش؟ ما في. لا الإجماع بدون مستند لا. أنا هذا رأيي. ها؟ بس أقصد شيء مسألة النور يا شيخ، ما كونها ما كنا مخيط. لا. طيب مخيط أنا ما عندي مشكلة أصلا أنا ما عندي مشكلة في المخيط، أنا عندي مشكلة إلى أيها ألحق. لا يلبس القمص ولا السراويلات ولا البرانس ولا العمائم، أي واحدة من الأربعة يلحق. هذا هو الحكم اللي النبي صلى الله عليه وسلم سئل ما يلبس المحرم، قال لا يلبس القمص ولا السراويلات ولا البرانس ولا العمائم، ذكر أربعة. النبي صلى الله عليه وسلم يجاوب سؤال، ليش ما قال مخيط وخلاص وانتهينا؟ ها؟ ما هو موجود في النص ويجوز لبسه، بس لا تدخل يديك. ايوه حط على كتافك عادي، لكن لو ادخلت يديك لاحقها بالبرانس، عرفت يا شيخ؟ مثل الفروة. انت الان قلت المجموع صح؟ طلعت انا العمايم نقضت عليك، رد نقضي. ما نقضت، نقضت عليك، حل نقضك. اذن علتك غير مضطردة. علتي مضطردة بيعة العمل زي الأصناف الربوية. على المزاج هي اوزع ارتيها التي ما يصلح الشغل ده يا شيخ، هذا ما وفق. ايش العله؟ ثمانية ولا أصناف الأربعة كونها مكين أي أول قوة إلى أيا كانت العلة أخرجنا هذه. ليش ما نخرجنا؟ إيش الفرق؟ كذا في كل مسألة بتسوي كذا، ويصبح ذي علشانها كذا وذي علشانها كذا، وتوزع دمها بين القبائل. لا يصلح يا شيخ، بس الأسلوب هذا يلغي فكرة النقف عند الأصوليين، مرة ينسفها نسف. لا إذا يا شيخ نجعل الحديث من عمر خلاص نص وأن أقل ظاهره ولا نقيس عليه. ليش ما تقيس عليه؟ أنا منعتك تقيس. طب أنا بقيس مثلا على السرويلات بيجامع عنها مخيط، هذه مخيط. البنطلون ما هو سروال، ومع ذلك قسمه. ما هو شرط سروال، بس اللي كونه أي منها يتحقق فيه إلا اسمه. طيب ما هي مشكلة، أنا زي ما قلت لك لا زلت على رأيي يعني. أيوه طيب جزاكم الله خير. طيب ننتقل الآن إلى موضوع جديد وهو صفة الحج. صفة الحج. الحجاج لهم 3 مناسك، لا تكتبون شيء، ركزوا معي، أنا سأتكلم دقائق فقط أوضح الأنواع 3 سهلة جدا. أولها المتمتع فكرته التالي، وهو في الميقات جاي من أبها يريد الحج ومتمتعا، وصل الميقات يحرم ويقول لبيك عمره، متمتعا بالحج. هذه لا تقولونها، لا تقولها، ما قالها النبي صلى الله عليه وسلم ولا الصحابة. لبيك عمره
وتروح تعتمر، طوف وتسعى وتقصر وتلبس ثيابك وتطيب، الحل كله. خلاص انتهت عمرتك، اجلس إلى يوم 8 تنتظر ليش؟ الحج في مكة، لا تخرج. يوم 8 أحرم واذهب إلى فين؟ إلى منى، واجلس صل فيها ال5 صلوات، الظهر والعصر والمغرب والعشاء الفجر. طلعت الشمس اطلع عرفة، غربت الشمس انزل فين؟ مزدلفة. طلعت الشمس أو صليت الفجر بعدها بقليل اذهب إلى يوم العيد، اذهب إلى منى، ارمي جمرة العقبة فقط، احلق ايش قلت أنا أول شيء؟ ايش؟ رمي الجمرة ثم انحر هديك ثم احلق. رمي جمرة العقبة، النحر، ثم ليش؟ وانت لا زالت إحرامك عليك، ثم اخلع الإحرام وتطيب وانت في منى، ثم انزل طواف الإفاضة. خلاص انتهى يوم العاشر. يوم 11 ترمي الجمرات الثلاث، الصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى. يوم 12 ترمي الصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى. يوم 13 ترمي الصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى، هذا بعد الزوال. ثم تذهب فتطوف طواف الوداع وتذهب إلى بلدك. عرفتوا الآن المتمتع عندكم مشكلة فيه؟ طيب نيجي، نسيت السعي، وتسعى مرة ثانية يوم العيد مع طواف الإفاضة. أحسنتوا، خلاص انتهى. طيب ناتي إلى الإفراد. تأتي إلى الميقات فتقول لبيك حجا، يعني ما في عمرة، خلاص أنت الآن حاج، فتبقى بإحرامك ليوم العيد. تنزل الطوف القدوم، تسعى سعي الحج، ما في شيء اسمه عمرة. ثم بعد ذلك ما تقصر ويبقى إحرامك عليك إلى يوم العيد. بعدين تطلع عرفة، مزدلفة، منى، تعرفون الباقي. خلاص. ويوم العيد تتحلل من ملابسك وتحرم وتلبس ثيابك وتتطيب وإلى آخره، نفس أحكام التمتع، إلا سعي الحج. قد سعيتها أنت أول مرة مع التسعى يوم العيد، عليك سعي واحد فقط. واضح الإفراد الآن؟ القران. تأتي إلى الميقات. طبعا نسيت، هل في الإفراد هدي؟ نعم بالإجماع، نعم، لكن على الاستحباب، سنة بالإجماع. لذلك أيضا ترمي جمرة العقبة، تهدي ثم تحلق وتتحلل. ننتقل الآن إلى القران. وأنت في الميقات تقول لبيك حجا وعمرة، كذا بالشكل هذا، لبيك حجا وعمرة، أو حجة في عمرة، أو عمرة في حج، عمرة في حج. وتنزل الطوف القدوم وتسعى سعي الحج زيك زي المفرد، وتذهب إلى عرفة، منى، مزدلفة، إلى آخره. تتحلل يوم العيد فقط قبل ما تتحلل. انتهينا من هذه. هذا هو ليش؟ القران. الهدي في القران واجب على المذاهب الأربعة. خلاص. التمتع الهدي فيه واجب بالإجماع. الإفراد الهدي فيه سنة بالإجماع. القران الهدي واجب عند الأئمة الأربعة. وضحت؟ عندكم مشاكل فيها؟ لا واضحة، لأن نحن ندرس فقط التمتع لأن أوسعها. بقي التنقل بين الأنساك الثلاثة. أظني ما سجلت عندكم المذكرة، فدعوني أمليكم إياها. 6 أوجه. نبدأ أول شيء من التمتع. سجل من التمتع. أبغى أحول إلى قران أو إفراد. هل يجوز لك أنك تقلب من تمتع إلى قران؟ من التمتع إلى القران، اكتبوا كذا، من التمتع إلى القران. أنا أحرمت، قلت لبيك عمرة، ويوم قدني حول مكة، حول الحرم، قلت يا ولد بخليها قران، ما أبغى تمتع. جائز. فهمتوا معي؟ يجوز أن تتحول من التمتع إلى قران. والدليل حديث ابن عمر وحديث عائشة. حديث ابن عمر أصرح. ابن عمر أحرم بالعمرة ثم قال لهم يعني ما العمرة والحج إلا شيء واحد، أشهدكم أني أدخلت الحج عليها. فيجوز التحول من تمتع إلى إيش؟ قران. خلاص انتهت. 2 من التمتع إلى الإفراد. من التمتع إلى الإفراد.
لا يجوز، لا يوجد دليل على ذلك. خلاص؟ طيب نبدأ الآن من الإفراد. نعم يا شيخ؟ ما في دليل وذلك لا يجوز. لا يجوز أن تتحول من تمتع إلى إفراد. ها؟ يعني تقدر تقول يعني من الإفراد إلى التمتع سنة. واحد قال لبيك حجا، ويوم قرب من الحرم قال يا ولد بقلبها تمتع، هذا سنة، هذا أفضل. خلاص؟ وهذا الذي فعله النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة المفردين مع النبي صلى الله عليه وسلم، قال كلكم تحولوا تمتع، كلكم. حاولوا يقنعون النبي صلى الله عليه وسلم أنهم يقولوا المفردين، رفض مرة، منع. بعضهم ما نفذ، يوم قدوا على المروة قال تحولوا. بعض الصحابة تردد، راح اشتكى من أم سلمة، القصة مشهورة، ما أريد أن أدخل في تفاصيلها، تفاصيلها صعبة. إذن من التمتع، من الإفراد إلى التمتع هذا سنة وجائز. من الإفراد إلى القران ما في دليل. أي نعم، فلا يجوز. طيب ننتقل الآن إلى من القران. من القران إلى التمتع يجوز. من القران إلى التمتع يجوز، لأن هذا عادة النبي صلى الله عليه وسلم، كل من أفرد أو قرن النبي صلى الله عليه وسلم حولهم كلهم إلى إيش؟ إلى تمتع، إلا من ساق الهدي. يجوز. اثنين، ما أدري، ما أقدر، هذه ما أعطيكم فيها جواب. إلا من ساق الهدي، طبعا ساق الهدي له حكم خاص. الثاني من القران إلى الإفراد لا يجوز. شوفوا، إلى الإفراد ما يجوز أبدا، من التمتع إلى الإفراد أو من القران إلى الإفراد ما يجوز. خلاص؟ إلى التمتع كلها تجوز. القران في تفصيل، من التمتع إلى القران لا يجوز، من الإفراد إلى القران، من الإفراد إلى القران قلنا إيش؟ قلنا يجوز. ها؟ قلنا يجوز. صارت ثلاثة يجوز وثلاثة لا يجوز، صح؟ موجود عندكم كذا؟ بس خلاص. طيب، ترى الواحد وهو يتكلم في محاضرة أو كلمة لا تظن أنه بعقل كامل، لا، هو نص عقل، لذلك بديت أفوت. طيب ننتقل الآن إلى صفة الإيش؟ الحج. مسنونات دخول مكة والمسجد الحرام. طبعا تكلمنا في الإحرام كيف تحرم وشرحناه وانتهينا منها أمس. محظورات الإحرام أخذناها اليوم. ننتقل الآن إلى ماذا تصنع عندما تدخل مكة. قلت لكم إذا وصلت إلى أدنى الحل قبل تدخل الحرم اسكن ونام إلى الصباح، اغتسل، وبعد صلاة الصبح صلي الصبح وانزل على ليش؟ على الحرم في هذا الوقت. هذا هو السنة، وهذا ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم في كل عمره بهذا الشكل وحجته، وكان ابن عمر يفعل هذا. طيب مسنونات دخول مكة والمسجد الحرام. يدخل من أعلاها. عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدخل من الثنية العليا ويخرج من الثنية السفلى. كان يدخل من كداء ويخرج من كداء. بعضكم لما يقراها في صحيح البخاري يقراها كدي، لا كدي دوب أمس. الحديث من كداء وكداء. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل من الثنية العليا ويخرج من الثنية السفلى. طبعا نحن في الجنوب ما نستطيع أن نأتي، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يأتي من الشمال، فنحن نأتي من الجنوب، فخذ الأيسر. اثنين، يدخل الحاج مكة قبل الوقوف بعرفة عند المذاهب الأربعة، اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم وتحصيل للسنن. يا أحبة احذروا من الحج أبو 24 ساعة. عرفتوا الحج أبو 24 ساعة؟ الحج المستعجلين هذا. قال يا ولد بمشي يوم عرفة في العصر، أوصل هناك على الساعة 12 ولا 1، أدخل على عرفة أقول لبيك حجا وانزل إلى مزدلفة وأمشي مع الحجاج يومين كذا وارجع. هذا حبث. هذا زي اثنين يصلون في هذا المسجد السنة، هذا يصلي السنة وهذا يصلي السنة، هذا يطيلها ويذكر الله ويكثر من الذكر والخشوع والخضوع وحضور القلب، وهذا نقر له ركعتين، هذا نقر له حجة، وهذا إيش؟
حضر بقلب حاضر وبهدوء. حج زين ولا لا تحج؟ خذوها قاعدة كذا، إذا وجدت نفسك ستحج بحجة مبتذلة بهذا الشكل ترى فيه إهانة للحج. الحج عظمة، إجلال، كبرياء، انتبهوا. طيب إيش يسمى هذا الذي يأتي من بلده وعلى طول على عرفة؟ اسمه المراهق، لأنه يرهق نفسه للوصول إلى إيش؟ عرفة، كما فعل عروة بن مضرس الطائي. قال يا رسول الله أتى النبي صلى الله عليه وسلم قد هو في مزدلفة ما عدوا في عرفة صلاة الصبح، صلى مع الصبح، وقال يا رسول الله أكللت راحلتي وتعبت نفسي ما تركت حبلا من الحبال إلا ووقفت عليه حتى أتيتك هنا فهل لي من حج؟ قال من شهد صلاتنا هذه وقد وقف قبل ذلك بعرفة ليلا أو نهارا فقد تم حجه وقضى تفثه. هذا اسمه ليش؟ المراهق، أرهق نفسه. نعم. الثالث الاغتسال لدخول مكة والمبيت حتى يصبح. قبل يدخل حدود الحرم هناك يسكن ويريح بعدين يدخل. عن ابن عمر أنه كان إذا أقبل بات بذي طوى للزاهر حتى إذا أصبح دخل، وإذا نفر مر بذي طوى وبات بها حتى يصبح. وكان يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك، متفق عليه. هذه سنة مندثرة. نحن لا نقول اذهب إلى ذي طوى، نقول لا حدود الحرم فقط. رابعا يبيت بذي طوى، يعني يدخل أدنى الحرم، يعني قبل أن يدخل الحرم يستأجر سكن يبيت، يصلي الصبح، يغتسل ثم يتوجه إلى الحرم. يدخل مكة نهارا. عامة دخول النبي صلى الله عليه وسلم مكة يكون في النهار إلا الجعرانة دخلها بالليل. يستحب أن لا يعرج أول دخوله على شيء قبل المسجد، على طول على الحرم على المسجد. لماذا؟ قلت لكم أمس هكذا البيت في بداية الحج نهايته وسطه، هكذا المطلوب. ولذلك الذي يظهر لي والله أعلم أن ما في شيء اسمه طواف واحد ويتحقق به الحج. أقل شيء طوافان، لازم طوافين، لأني أرى أن طواف الوداع يجب أن يكون آخر شيء تعمله، ما تسعى بعده. المسألة التي تليها مسنونات دخول المسجد اللي هو المسجد الحرام. يدخل من باب بني شيبة، هذا في كتب الفقه. قلت لا يوجد دليل إلا عند البيهقي عن عطاء مرسلا أن دخل النبي صلى الله عليه وسلم باب بني شيبة، وقال البيهقي مرسل جيد. على كل حال ابن عثيمين يقول لا وجود لهذا الباب الآن هذا الباب غير موجود. الحرم كان صغير، وين الحرم الآن؟ آداب دخول مسجد الحرام كأي مسجد آخر. يدخل برجله اليمنى، يقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم افتح لي باب رحمتك، يصلي تحية المسجد، إلا أن يكون طواف قدوم أو طواف عمره. لكن في الأوقات العادية المسجد الحرام زي أي مسجد. لكن لو أتى يريد طواف القدوم أو طواف العمرة لا، ما يصلي ركعتين تحية المسجد، على طول يروح يطوف. أما أن تحية الحرم الطواف ليس بصحيح. الحرم الطواف لمن كان في قدوم أو في عمرة على طول يذهب ويطوف بدون ما يصلي ركعتين تحية المسجد. أما مثل واحد سكن هناك وجلس 10 أيام يصلي كل صلاة في الحرم، هذا يكفي فيه مثل ما أي مسجد آخر. نعم يا شيخ، هذه جاية ما هي موجودة هنا، سبحان الله وين راحت؟ يطوف بعد ذلك مضطبعا. رفع اليدين أنا ذكرتها يا شيخ؟ ما ذكرتها، ليس لها أصلا الحديث ضعيف. فتوى ايش؟ يرفع يديه ويطوف؟ كأنها خارج الصلاة يا شيخ، ما تكون داخل صلاة. ما فهمت، أنا ما أدري إيش السالفة أصلا. عند رؤية البيت يرفع يديه ويدعو اللهم زد هذا البيت تشريفا وتكريما ومهابة وتعظيما. هذا خارج هكذا، خارج ايش؟ ليس في صلاة. نعم أحسنت.
طيب، يطوف بعد ذلك مضطبعا. الاضطباع هو كشف الكتف الأيمن وتغطية الكتف الأيسر. صفة الطواف: يحاذي الحجر الأسود بكله، لا بد أن يكون الحجر الأسود يكون أمامه، أو إذا مرة شفت أن المسألة صعبة تقدم على الحجر الأسود جهة الركن اليماني حتى تستوعب ذلك كله، لأن النبي صلى الله عليه وسلم بدأ به واستقبله. الثاني استقبله بوجهه، مثلا اسمحوا لي، الحجر الأسود هذا الحجر الأسود خلاص، وأنت ماشي مع المعتمرين سووا كذا، بسم الله الله أكبر باليد واحدة بس ومرة واحدة، استحباب، سنة. يستلم الحجر الأسود، والاستلام مراتب، ليس كل الناس قادرين على طريقة واحدة، فتنوع. الأولى يمسحه بيده ويقبله ويسجد عليه، يمسحه بيده يقبله بفمه يسجد عليه بجبهته، لأن النبي صلى الله عليه وسلم فعل هذا، مسح بيده وقبله صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: له عينان يبصر بهما ولسان ينطق به أو ينطق به يشهد لمن استلمه بحق. ويسجد عليه لفعل ابن عباس، ورفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. الحكمة من تقبيل الحجر: ليش نقبل الحجر الأسود؟ طبعا ما تقبل الحجر اليماني ولا الركن اليماني، إنما الحجر الأسود فقط. ليش نقبل الحجر؟ إيش الحكمة من تقبيل الحجر؟ طبعا هذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم ثابت ونحن نتبعه صلى الله عليه وسلم، لكن إيش الحكمة؟ قالوا: الحجر يمين الله في الأرض فكأنه قبل يمين الله، ولله المثل الأعلى. وأيضا الملوك إذا زارهم إنسان يأتي ويقبل أيديهم، فأنت الآن تقبل الحجر الأسود لأنك بين يدي ملك الملوك سبحانه وتعالى. طبعا هذه الحكمة، وإلا فالأصل هو اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله. إن لم يستطع يستلمه فبعصا بيده، يدخل يده ويضع يده على الحجر ويذهب، أو يأخذ عصا ويقبلها. والدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يستلم الركن بمحجن ويقبل المحجن بالعصا هكذا ويقبلها صلى الله عليه وآله وسلم. الثالثة يستلمه بالإشارة من بعيد ولا يقبله، يعني إذا وصل زي ما سويت الحركة اللي قبل شوي يشير إليه ولا يقبله، لا. والدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم كلما أتى على الركن أشار إليه بشيء في يده وكبر هكذا، الله أكبر، بيد واحدة. بعض الناس يقول الله أكبر، وبعضهم الله أكبر، وبعضهم هو ماشي كذا الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا، ما تنفع. استقبله بوجهك الله أكبر. هذا في الشوط الأول بسم الله الله أكبر، الشوط الثاني الله أكبر إلى السابع، لا باقي، انتظر. السؤال: أيهما أفضل؟ هل يفضل الأول أنه يقبله ويسجد عليه، أو يلمسه بيده أو بعصا، أو يستلم من بعيد؟ أيها أفضل؟ الذي يظهر لي والله أعلم أنها على السواء، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فعل هذا وهذا وهذا ولم نجد دليلا للمفاضلة، فهي على السواء، ولذلك لا تتكلف كثيرا في استلامها، ولم نجد أي قرينة تفضل هذا على هذا، فاكتفينا بفعل النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك. لحظة، ماذا يقول عند الاستلام؟ في الركن في الشوط الأول بسم الله الله أكبر، ما هو بسم الله والله أكبر، بسم الله الله أكبر. في الركن الثاني الله أكبر حتى الأخير. هنا سؤال: هل يستلم الحجر في ختام الطواف؟ وهذا سؤال. هل تستلم الحجر 7 مرات أم 8 مرات؟ كيف؟ أنت الآن تستلم في بداية كل شوط 7 أشواط،
خلاص. نجي لآخر شوط اللي بعده بتروح تصلي ركعتين الطواف، هل تستلمه أو ما تستلمه؟ يصير فقط استلامك اللي هو الاستلام أو التكبير في بداية كل شوط، هذا انتهينا منه في بداية كل شوط. الإشكال هو آخر شوط الذي سأختم ثم أذهب وأصلي ركعتين الطواف. في الختام هذا الثامنة، هذه تعتبر الثامنة، هل أشير إليه هل استلمه أم لا استلمه؟ فيها خلاف، فبعض الفقهاء قال يستلمه وبعض الفقهاء قال لا ما يستلمه. أنت شو رأيكم؟ ما يستلمه؟ أنت استلمه. طيب ما يستلمه. اسمعوني. لا يستلمه. طيب أسمعك يا عبد الرحمن. بعد ركعتين؟ لا هذه التاسعة، لا اتركها، أبغى هذه الثامنة. ما يستلمه. طيب ماذا تسمعون بحديث ابن عباس قال عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كلما أتى على الركن أشار إليه بشيء في يده وكبر. ايش تسمعون بهذا الحديث؟ ايش في حديث جابر؟ بدأ أول شوط استلم. طبعا الاستلام بالثلاث أنواع، ترى في أحد ثلاث أنواع: يا يقبله يا يلمسه يا يشير عليه من بعيد. لا أنا أتكلم في الاستلام بالثلاثة صور، ليس بصورة واحدة، هذا اللي يقصده. لكن استلم في الشوط الأول بالتقويم، بقية الأشواط كان يشير. ما أذكر هذا في حديث جابر صحيح مسلم، تأكد يا شيخ. لا هو الاستلام بأحد الثلاث صور، وأنا قلت عندكم موجود استلام الحجر الأسود له 3 مراتب. ايش تسوون بهذا الحديث؟ هاي اللي تقولون ما يستلم، حديث صريح: كلما أتى على الركن أشار إليه بشيء في يده وكبر. صريح، فيها خلاف قوي، لكن هذا هو الراجح والله أعلم، أنها في الثامنة. ثم يذهب فيصلي ركعتين الطواف ثم يرجع فيستلمه، طبعا بأحد الصور الثلاث: يا يقبله يا يلمسه يا يشير عليه من بعيد، ويذهب إلى الصفا. ما حكم استلام الركن اليماني؟ طبعا الركنان يمانيان، الحجر الأسود يماني والركن اليماني يماني، يعني جهتنا هنا جهة اليمن. يقول: لم أرى النبي صلى الله عليه وسلم يستلم من البيت إلا الركنين اليمانيين، يستلمه بيده ولا يقبل يده لعدم النص. طبعا هذا كلامي، يستلمه بيده ولا يقبل يده لعدم النص. هل نقيسها بالحجر الأسود؟ يظهر لا يأخذ حكم الحجر الأسود بيده. هل يشير على من بعيد؟ لا، لأننا لا نقيس الركن اليماني على الحجر الأسود فيقبل ويشير، ما نقيسه لأنه ليس مثل الحجر الأسود. هل يمكن نقيسه من باب مساوي من باب أولى؟ لا، ما معك إلا من باب أدون، والقياس من باب أدون لا ما يصلح. ليش؟ باللمس فقط. طيب الذكر بين الركنين اليماني والأسود، الحجر الأسود. طبعا طوال الطواف أفضل شيء الدعاء ثم الذكر والقرآن. طيب ماذا يقول بين الركن اليماني والحجر الأسود؟ المنطقة هذه يقول: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اكتبوها: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. تسمعون في الحرم ونحن نطوف: وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. هذه الزيادة سمعتوها؟ هذا الكلام ما هو صحيح. الوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار فقط. رددها ما بين الحجر الأسود الركن اليماني والحجر الأسود. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار فقط. المسألة التي تليها: يجعل البيت عن يساره ويطوف 7 ولا يخرمها ولو بخطوة. لازم تكمل الشوط 7. لا، أولا لابد أن تبدأ عند الحجر الأسود، ولو تقدمت بخطوة خطوتين لا بأس احتياطا، ولما تختم الشوط 7 تكمل ولو خطوتين احتياطا لا بأس.
يجعل البيت عن يساره ويطوف 7 وهذا بالإجماع. وهذه مسألة مشكلة يا مشايخ، هذه مسألة مشكلة. تعرفون ايش فين الإشكال؟ فين الطفل يلبس الطفل الإحرام ويجي يشيل كذا، يصير الولد البيت على يمينه، أو يحمل الطفل هكذا فيصير البيت على ظهره، طواف الولد باطل. هذا بالإجماع. شفتوا الغلط؟ غلط ما هو بسيط، فينتبه له. أحسن حاجة الأطفال من شهر إلى 6-7 سنوات لا تحملها ولا تحججها، ريح راسك، عشانك بتغلط وبعدين تحملها ولا يتحملها الطفل. ليش؟ يعني 6 سنوات 5 سنوات معقولة، لكن الأطفال هؤلاء الذين يحملون أبو سنة وأبو 6 شهور هذا مشكلة. أيوة، لكن لابد يكون الطواف على يسارهم. الآن يظهر لي والله أعلم أن الحامل والمحمول طوافهم صحيح، لأن المحمول نوى الطواف، وهذا ما عندنا مشكلة فيه. المشكلة في الحامل. أيوة، المشكلة في الحامل، هل الحامل له طواف أو ليس له طواف؟ فيها كلام، ولا يظهر الله أعلم أن الحامل له طواف والمحمول له طواف، لا يصير طوافين، لأن هذا نوى، الحامل نوى والمحمول نوى، خلص. ما عرف نول يعيدها يا شيخ. هذه أحكام وضعية، أنا تكلمت قلت أحكام وضعية تبتلي فيها، هذا حكم وضعي. طيب، نأتي إلى طواف القدوم وطواف العمرة. يرمل الأفقي أو الآفاقي اللي جاي من بعيد، ما هو المكة. يرمل الأفقي في هذا الطواف 3 ويمشي 4. لكن منين يرمل؟ ورد في حديث جابر، ما ذكرته هنا، موجود. يرمل الأفقي في هذا الطواف 3 ويمشي 4. أرمل 3 أشواط الأولى. طيب، والله ما أمداني من الزحمة إني أركض أجري خبب يسمونه خبب 3 الأشواط الأولى، ما أمداني. الشوط الرابع والخامس والسادس أمداني، أعوضها في الرابع والخامس والسادس. اللي يقول لا يقول لي ليه. أيوة علي، توقيف جيد، في إجابة جود، يعني تحوم حول الجواب. علي، ها؟ سنة فات محلها. سمعت ايش قال؟ سنة فات محلها، ما دام فات محلها خلاص تسقط. طيب، بداية الرمل ونهايته في كل شوط اللي هو الخبب هذا يركض فيه حديثان. الحديث الأول حديث ابن عباس، يبدأ من الحجر الأسود إلى الركن اليماني، وبعدين يمشي من الركن اليماني إلى الحجر الأسود اللي هي ربنا آتنا الدنيا حسنة، يمشي لكن من الحجر الأسود إلى الركن اليماني يأخذها جري. هذا حديث ابن عباس. حديث جابر من الحجر الأسود إلى الحجر الأسود، الرمل الشوط الأول، الشوط الثاني من الحجر الأسود إلى الحجر الأسود، الشوط الثالث من الحجر الأسود إلى الحجر الأسود، 3 أشواط. أيهما الراجح؟ هل هو من الحجر الأسود إلى الركن اليماني أو من الحجر الأسود إلى الحجر الأسود؟ عندي حديثان، حديث ابن عباس وكلاهما صحيح، وحديث مثبت. جابر حتى ابن عباس يقول ثم مشى من الركن اليماني إلى الحجر الأسود ثم مشى، فأثبت ابن عباس أثبت. لا، أيوة، من باب تنويع السنة. أحسنت، يفعل هذا مرة وهذا مرة، فهمتوا؟ هذا هو الجواب الصح. مرة تحج من الحجر إلى الحجر ترمل، ومرة تحج أو تعتمر، فمن الحجر إلى الركن اليماني ترمل، فمرة تفعل هذا ومرة تفعل هذا، ومن باب تنويع السنن لأنها وردت كأفعال. طيب، شروط الطواف. الطواف 7 أشواط كاملة. الطواف كم شوط؟ 7 أشواط كاملة، فلو أنقص خطوة لم يصح طوافه. سجلوها، لو أنقص خطوة واحدة لم يصح طوافه في الشوط السابع أكيد. هنا الشرط الثاني النية للطواف، فلو طاف بحثا عن مفقود فلا يصح. فرقوا بمسألتين: رجل ذهب يبحث عن مفقود، فلت الولد منه وراح يدور عليه،
وبدأ يطوف ويدور، خلاص هل تحسب هذه الأشواط؟ لا، لأنه نوى البحث عن الطفل. طيب واحد راح يطوف وهو غافل عن النية، هل تصح؟ نعم، وتعتبر من الطواف. ليش؟ لأن النية تكون في أصل العبادة. يعني أنا يوم قلت صلاة العشاء قبل أن أكبر لتكبيرة الإحرام نويت أن أصلي العشاء 4 ركعات، فهل يلزمني أن أنوي للركوع وللرفع وأنوي للسجود وأنوي للجلوس؟ هل يلزمني؟ لا، ما يلزمني. فأجزاء العبادة ما تلزمني، ومثلها الحج، فلا يلزمني الطواف أن أنوي طواف القدوم وسعي الحج ورمي الجمرات والوقوف بعرفة والوقوف مزدلفة، ما يلزمني إذا غفلت عنها. لكن لو أن إنسانا راح يبحث عن مفقود، هذه نية جديدة نقضت النية السابقة. الشرط على مسألة، هل لا بد من نية مستقلة الطواف أم يكفي نية الحج والعمرة؟ تكفي نية الحج والعمرة. الثالث تحديد النسك. متى يحدد النسك؟ رجل قال على طول أحرم وبعدين قال لبيك اللهم لبيك وتوجه الحرم، ما حدد هل هو إفراد ولا قران ولا تمتع. متى يحدد أنه قران وإفراد وتمتع؟ في الطواف، قبل الطواف. الإحرام خلاص تلبس بالنسك، لكن قبل الطواف. لكن يمكن أن يقلب نيته بعد السعي إذا كان يجوز قلب النية. المسألة الرابعة أن يكون بجميع بدني خارج الحجر. هذا الحجر اللي هو الحطيم، اللي هو من جهة الركن الشمالي والشمالي الشرقي والشمالي الغربي. والشاذروان، أحد يعرف الشاذروان؟ الآن في الكعبة فيه طولها إلى هنا، وبعدين كان في الزمن السابق بهذا الشكل يستطيعون يمشون عليه. فالآن عملت الحكومة أنها سوته يعني يزلق أي إنسان ما يستطيع يمشي عليه، ما يستطيع. فانتهت هذه المسألة اللي هو الشاذروان. وهذا طبعا الشاذروان جديد أحدث في بعد النبي صلى الله عليه وسلم. الشرط الخامس ستر العورة. والدليل عن ابن عباس قال كانت المرأة تطوف بالبيت وهي عريانة فتقول من يعيرني طوافا تجعله على فرجها، وتقول اليوم يبدو بعضه كله فما بدا منه فلا أحله. فنزلت هذه الآية خذوا زينتكم عند كل مسجد. إذن هذه الآية صريحة في وجوب ستر العورة في الطواف. لو انكشفت عورتك فخذك أو ما تحت السرة فالطواف إيش؟ باطل. والحديث عن أبي هريرة قال بعثني أبو بكر في الحجة التي أمره عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل حجة الوداع في رهط يؤذنون في الناس في يوم النحر لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. حديث صريح ولا ما صريح؟ صريح أنه ما يجوز. السادس الطهارة من الحدث. وهذا فيه خلاف، فيه قولان. هل الطهارة من الحدث يعني واحد طاف أخذ الشوط الأول الشوط الثاني الشوط الثالث، في الشوط الرابع خرج منه ريح فأكمل الطواف، انتهى من الطواف زحام وما يقدر، أكمل الطواف خلاص منتقض الوضوء، أكمل الطواف وليس على طهارة بل على حدث. فهل طوافه صحيح أو فاسد؟ باطل. الجمهور يقولون طوافه باطل. طبعا هذه مسألة قوية جدا. الأحناف يقولون طوافه صحيح لأن الطهارة للطواف سنة ولا تصل درجة ليش؟ الشرطية، سنة. وهذا ما ذهب إليه الشيخ الإسلام ابن تيمية وابن عثيمين، قلدوا فيها من؟ الأحناف. طيب نأتي الآن إلى هذا الخلاف ونشوف الأدلة ونشوف ايش الراجح. الجمهور اللي يقولون إنه شرط حديث عائشة، دليلهم حديث عائشة أن أول شيء بدأ به حين قدم مكة أنه توضأ ثم طاف بالبيت. من هو؟ النبي صلى الله عليه وسلم، وقال خذوا عني مناسككم. الثاني عن عائشة قالت حطت فأمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أقضي المناسك كلها إلا الطواف بالبيت لأنه حدث أكبر. الدليل طبعا هذا الحديث فيه إشكال، في فرق بين الأكبر والأصغر، صح ولا لا؟ الدليل الثالث وأصرحها قال النبي صلى الله عليه وسلم الطواف حول البيت مثل الصلاة إلا أنكم تتكلمون فيه فمن تكلم فيه فلا يتكلم إلا بخير. رواه الترمذي وابن حبان وصححه الألباني. في رواية الطواف بالبيت صلاة
والصلاة يشترط فيها الوضوء ولا ما يشترط؟ يشترط في الطواف لأنها صلاة، وهذا واصرح الأدلة. خالف ابن تيمية وابن عثيمين فقالوا سنة، وناقشوا أدلة الجمهور. الدليل الأول، اكتبوا معي: لم ينقل أنه أمر بالوضوء للطواف، لا بسند صحيح ولا سند ضعيف. لم ينقل أنه أمر بالوضوء للطواف، لا بسند صحيح ولا ضعيف. ايش رايكم هذا الاستدلال؟ قوي؟ لا ما هو ضعيف جدا. لماذا؟ خلاص هو النبي صلى الله عليه وسلم قال خذوا عني مناسككم وتوضأ، انتهينا. الثاني، حديث الطواف بالبيت صلاة. المقصود في منزلة الصلاة في القداسة، بمنزلة الصلاة في القداسة. ترون هذا الوجيه؟ حتى هذا فيه ما فيه، لأنه استثنى، لا استثنى عندك في الحديث، صح ولا لا؟ فدل على أنه صلاة، فليس في دلالة. ابن تيمية يقول في الفتاوى: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن الصلاة، عرف النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة، عرفها، قال: مفتاح الصلاة الطهور، وتحريمها التكبير، وتحليلها التسليم. فكل عبادة تحريمها التكبير وتحليلها التسليم فمفتاحها الطهور، فمفتاحها الطهور. هذا تعريف النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم عرف الصلاة: مفتاح الصلاة الطهور، وتحريمها التكبير وتحليلها التسليم. فكل عبادة تحريمها التكبير وتحليلها التسليم فمفتاحها الطهور. فهل الطواف تحريمه التكبير وتحليل التسليم؟ لا. يمكن كنت ماشي بالطوف ولا تقول الله أكبر ولا بسم الله، لأنها سنة. طيب وإذا خلصت من الشوط السابع تقول عليكم السلام ورحمة الله والسلام عليكم ورحمة الله؟ لا. فلا تحريمه التكبير ولا تحليله التسليم، فليس مفتاحه الطهور. شفتوا كيف سوى ابن تيمية؟ أخذ تعريف الصلاة عن النبي صلى الله عليه وسلم، هذا حديث صحيح، وقال هذا تعريف النبي صلى الله عليه وسلم للصلاة، وهذا لا ينطبق على الطواف، فالطواف ليس بصلاة، إنما هي المقصود القداسة، لأنه قال في الحديث: الطواف حول البيت مثل الصلاة في القداسة، وفي رواية بمنزلة الصلاة. ابن عثيمين قال في فرق بين الطواف والصلاة. الطواف ما هو صلاة، في فرق من 8 أوجه. خذوا. يقول ابن عثيمين: لا يشترط نية القيام. هل يشترط فيه القيام؟ في الصلاة يشترط. ولا التكبير في الصلاة يشترط. ولا استقبال القبلة، لا القبلة على يسارك أصلا، وفي الصلاة يشترط. ولا الفاتحة، وفي الصلاة يشترط. ولا ركوع ولا سجود. ويجوز الأكل والشرب والضحك. ولا تشترط الموالاة. كل هذه ما عاد باقي إلا الوضوء، الحقوها وخلاص وريحونا. نعم. أيوة أحسنت، هذا في الفريضة، أحسنت، لكن هذا في الفريضة. ماذا ترجحون، الشرطية ولا السنية؟ اللي يقول الشرطية يرفع يده، شوف، اللي يقول السنية يرفع يده. والله في خلاف، يعني نقدر نناقش. طيب اللي قال الشرطية كيف تردون على كلام ابن تيمية وابن عثيمين؟ ها؟ فعل النبي صلى الله عليه وسلم لا سيما في الحجة إنما كان فعله فعل تشريع وعلى الإمام. بس التشريع قد يكون سنة، قد يكون مباح، قد يكون واجب. ليش أنت حصرتها في الوجوب في الشرطية؟ الأصل في إيش؟ وهل الوضوء من أنساك؟ خذوا عني مناسككم تقصد. هل الوضوء من الأنساك؟ مرتبط بالأنساك، مرتبط بالأنساك تقصد. عندكم جواب عليه؟ طيب أنتوا اللي أيوة تفضل يا سيد. إنه إيه، بس إن هذا في الحيض اللي هو الحدث الأكبر، بس هذا حدث أصغر، ففي فرق. إيه؟ ليس الأمر لماذا سيقول لماذا منعها؟ حدث أكبر.
فالحدث الأكبر جنابة أو حيض لا يجوز لها الطوف. اشترط الطهارة في الحدث الأكبر. احنا في النوع وأنتم في الجنس. النوع مقدم على الجنس يا شيخ. لا أيوة أنت. شيخنا عليه الصلاة والسلام أول شيء بدأ به قد يتوضأ ليس فيه دليل أنه كان محدث عليه الصلاة والسلام. يمكن نتوضأ تجديد. تجديد احتمال صح، هذا احتمال صح. طيب أنا أبغى الذين قالوا بالسنية أعطونا أدلة بيناقشونكم القائلين بالشرطية. أيوة أنت. ممتاز، هذا انتهينا ما عندنا مشكلة فيه. ولم يقل. ممتاز. طيب تعريف ابن تيمية، تعريف الصلاة: مفتاح الصلاة الطهور وتحريم التكبير وتحليل التسليم، فما كان مفتاحه التكبير وتحليل التسليم فمفتاحه الطهور، وما كان تحريمه ليس تحريم التكبير ولا تحليل التسليم فليس مفتاحه الطهور. هذا تعريف أشوف إنه أقوى شيء للسنية لكم أنتم القائلين بالسنة، صح ولا لا؟ نسمع اللي قايلين بالشرطية كيف يردون عليه. ردوا يلا. مضبوطة بدلالة المفهوم. والآن مفتاح الصلاة الطهور وتحريم التكبير وتحليل التسليم. قال كل عبادة مفتاح التكبير وتحريم التكبير وتحليل التسليم مفتاح الطهور، وكل عبادة ليس تحريم التكبير ولا تحليل التسليم فليس مفتاح الطهور. هات مس المصحف. لا دليل الخاص، هذا ما لنا دخل في مسألتنا هذه. احنا الآن نطبق الحديث. ايه بس ان كانت سميت الطواف صلاة ومس المصحف ما سميتها صلاة. انت اصلا دليلكم على الشرطية ان الطواف صلاة. انا نقضت. شوف هذا الدليل هو لا الفيصل في هذه المسألة، ولذلك يظهر لي والله اعلم انه سنة. نعم. لا دليل الطواف قوله تعالى وليطوف، هذا مجمل. ماذا بينه فعل النبي صلى الله عليه وسلم. طيب. وإلا ما هو الدليل على 7 أشواط قولي؟ إنما هو فعل. ما هو الدليل على أن نجعل البيت عليه سلام؟ فعل. إذا كل ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم نحمله على أنه بيان لهذا الأمر. إنما دل الدليل على إخراجه. يا سلام عليك، وإحنا نقوله إحنا القائلين بالسنية نقول يسن له أن يكون على طهارة. أنتم تقولون اشترط، ما إحنا نقول كلامكم. ما عندي مشكلة. ما هو الآن يسن الطهارة فخلاص أصلا أنا أقول لك توضأ وروح صلي. ما هو أنتم الآن إحنا وأنتم متفقين على الطواف ببيت العتيق، الدلالة عندي وعندك واحدة. أنتم الآن نبغى في الفروق اللي بيننا، لذلك الدليل هذا لي ولك وليس لك علي. الوضوء ليس نسك. النسك هو ما اختص بالحج، هذا ما هو نسك. واحد النبي صلى الله عليه وسلم مثلا أكل ثم راح يصلى، نقول له أنه نسك ولا أكل؟ نقول الشرب نسك، نقول النبي صلى الله عليه وسلم قرأ القرآن، هل هو نسك؟ النص على وصلوا كما لا أقول انتهى الموضوع. أرشد الوقت 10 و10. خلونا ننتقل المسألة اللي بعدها، آخر مسألة أختم بها. ما حكم ركعتي الطواف؟ هذه المسألة فيها قولان. بعد ما ينتهي من الطواف يذهب خلف مقام إبراهيم ويصلي ركعتين، اسمها ركعتا الطواف. فما حكم ركعتي الطواف؟ فيها خلاف، فمنهم من ذهب إلى أن ركعتي الطواف سنة، ومنهم من ذهب إلى أن ركعتي الطواف واجب. خلونا ندرس هل هو سنة ولا واجب ونرى. مدار الحكم على قوله تعالى واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. الله قال واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، فالنبي صلى الله عليه وسلم يوم ذهب إلى مكة فطاف بالبيت ثم جاء خلف المقام في حجه، ثم قال هو خلف المقام مقام إبراهيم. طبعا مقام إبراهيم عليه السلام في عهد النبي صلى الله عليه وسلم كان لاصق في الكعبة، ما هو زي الآن، ونقل في عهد الملك عبد العزيز بس، ولا أول كان لاصق في الكعبة. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم خلف المقام وقال واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى الله أكبر. ففسر النبي صلى الله عليه وسلم بفعله الآية، والآية تدل على الوجوب. خلاص؟ طيب من يرجح الوجوب؟ من يرجح السنية؟ الآن جاء دوركم عشان تقولوا لي نسك ولا ما نسك. يلا هل سنة ولا واجب؟ اللي يقول سنة يرفع يده، ولا واحد
والله انكم خايفين ولا انكم تقولون من داخلكم سنة. يلا هات 1 غيره 2 3 نص ايد 3.5 4. طيب الذين يقولون انه واجب الجهة دي ما شفتم يشاركون 1 2 3 4 5 6. انت رفعت يدك مرتين. سألت الطائفين شيخ وصعبت في الصلاة. طيب الذين قالوا انها سنة كيف يتعاملون مع الآية وفعل النبي صلى الله عليه وسلم مفسرا للآية؟ تفضل. حق الضمام ضمام من؟ الإمام في حديث الإعراب لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم في 5 صلوات هل علي غيرهن؟ قال إلا أن تطبق وهذه غيرها غير الخمس. غير ال5. قال لا إلا أن تطوع. طيب يعني صلاة الكسوف ايش حكمها؟ والعيد كل شيء كل العبادات سنن. طيب قال 5 صلوات في اليوم والليلة. قال النبي صلى الله عليه وسلم لما سأله الرجل قال 5 صلوات في اليوم والليلة. قال هل علي غيرهن؟ قال لا إلا أن تتطوع. كيف تسوي معها؟ في الليلة في اليوم والليلة. أيوة قال 5 صلوات في اليوم والليلة. فالمقصود الحكم المتعلق باليوم والليلة وليس الأحكام المتعلقة بغيرها. ها؟ أيوة 5 صلوات في اليوم والليلة. أين العموم؟ قال لا هل علي غيرهن؟ أيوة طيب ها؟ أنا سألت النبي صلى الله عليه وسلم قال في اليوم والليلة في الحديث ولا ما قاله؟ قيدها باليوم والليلة فدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم يقصد الزمان. أي نعم فلا يمنع أن يكون هناك واجب آخر. طيب أحد عنده جواب آخر؟ طيب جزاكم الله خير. أنا يظهر لي والله أعلم الوجوب. طيب هل يلزمه أن يصليهما خلف المقام؟ لا ما يلزم لأن عمر صلاهما بذي طوى وأم سلمة أخرت ركعتي الطواف وهي راكبة رواه البخاري. طيب هل المرأة كالرجل في الطواف؟ نعم لكن لا ترمل لا تطبع. المرأة كالرجل في الطواف يستثنى ما يلي: لا ترمل لا تطبع لا تدنو من البيت لا تخالط الرجال لا تزاحم الرجال على تقبيل الحجر بل تكون حجرة عن الرجال. طيب ماذا يصنع بعد ركعتي الطواف؟ رجل صلى ركعتي الطواف وقرأ في الركعة الأولى قل يا الكافرون والثانية قل والله أحد. ماذا يصنع بعدها؟ يرجع إلى الحجر مرة ثانية ويستلمه بأحد مراتب الاستلام الثلاثة إما بتقبيله أو بلمس بيده أو بالإشارة من بعيد ثم يذهب إلى السعي. طيب هل نفعل ذلك في كل طواف حتى طواف السنة ولا لابد أن يرتبط به سعي؟ أنا يظهر لي والله أعلم نفعله في كل طواف لأنه يتعلق بالطواف ما يتعلق بالسعي يتعلق بالطواف. طبعا تسمية ركعتي الطواف طواف هذه من تصرفات الفقهاء ومن قد تكون من أقوال الصحابة. لكن رجل على مذهبي أنا ترك ركعتي الطواف هل عليه دم؟ طيب هل يبطل طوافه؟ لا. هل عليه دم؟ يظهر لي لا يأثم وعليه التوبة. طيب ثم يشرب من زمزم ويصب على رأسه 3 لما رواه الإمام أحمد وصححه الأرناؤوط أنه يصب على رأسه 3 يشرب من ماء زمزم. أنت روح هذه الترامس حقت ماء زمزم واشرب منها واذهب. طبعا الأثر يحتمل التحسين. انتهينا من الطواف والسعي يوم غد إن شاء الله تعالى وبقية الأحكام نكملها يوم غد إن شاء الله تعالى. صفحة كم عندك يا شيخ؟ 16 في نهايتها؟ كويس. أيوة يا شيخ نترك مجال الأسئلة. تفضل يا شيخ.